اهلا بيكم بطريقة الامبراطور. ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. الفيديو ده هيكون التوقعات العامة لبرج القوس. قبل ما نبدأ الفيديو ادخلوا على التعليقات واكتبوا يا رب بنية الفرج. برج القوس، انا شايف ان في كتير منكم محتاجين ان انتوا تجددوا طاقتكم، تحاولوا ان انتوا تفكروا بذهن صافي او بطاقة ريلاكس شوية. في حاجة كتير ممكن تكون بتدور في بالكم او شغلة تفكيركم، في كلام كمان ممكن يكون في حد وصلهولكوا او حد قالكم على حاجة معينة، او في امر انتوا عرفتوه وعايزين تعرفوا صحته من عدمه. انا شايف ان انتوا متحكموش غير لما تسمعوا وتشوفوا بعينكوا، او يكون في دليل قدامكم. في حاجات كتير ممكن تكونوا بتشغلوا نفسكم بيها، وبالاخص يمكن رأي الغير، او بتخافوا مثلا من الحاجة اللي بتبسطكوا او بتريحكوا بسبب ان انتوا خايفين مثلا ان حد يقول عليكم كذا او ياخد عنكم فكرة كذا. انا شايف ان انتوا المفروض تعملوا الحاجة اللي تساعدكم، زي ما يكون محتاجين ان انتوا تفهموا الحياة بطريقة صحيحة او بطريقة مناسبة، عشان ما يكونش يجي الوقت وبعد كده تندموا زي معتقدات او حاجة انتوا كنتوا فاكرين اللي ليها اهمية وهي في الاخر مش هيكون ليها اي اهمية. زي ما يكون انتوا محتاجين ان انتوا ترتبوا حياتكم او ترتبوا اولوياتكم. ما تشغلوش بالكم بأي كلام، سواء كان في حياتكم العملية أو العاطفية أو الصحية، سواء كان كلام محبط، سواء كان كلام بيهز ثقتكم في نفسكم. محتاجين ان انتوا ما تسمحوش لأي حد ان هو يأثر عليكم بطريقة سلبية. وتتعلموا كويس جدا ان انتوا تقفوا على رجليكم، حتى لو كل اللي آه لما بتيجوا تقفوا بتحسوا ان انتوا على وشك الوقوع من تاني. شايف ان مش كل حاجة بتدور في بالكم او انتوا عايزين تحققوها او توصلوا لها تتكلموا عنها. شايف ممكن يكون في كتير منكم يمكن على وشك ان يكون في عرض، او على وشك يكون في علاقة رسمية، سواء كان خطوبة او زواج. شايف ان ممكن يكون في حد بيحلم ان هو يكون اسرة معاكم. شايف كمان ممكن يكون الفترة الجاية ممكن في تجمعات عائلية، أو ممكن يكون في شخص عايز يجي يزور العائلة للتقدم. يا إما في أثناء التجمعات دي ممكن يكون كأقارب مثلا، ممكن هيكون في علاقة هتبقى قوية أو أكتر قرب من الأول. في حاجة ممكن تكون انتوا بتتمنوها أو بتسعوا ليها، سواء كانت اختبارات أو سواء كانت نجاح في حاجات معينة، سواء كانت منافسة، سواء كانت إحساس جواكم وبتتمنوا إن هو يطلع صح، سواء كان رد حق ليكم وبتتمنوا ان ربنا ينصركم فيه. انا شايف ان انتوا عندكم نصر، عندكم فرحة كبيرة جدا، زي ما يكون هتكونوا في منتهى السعادة والانبساط. وحاسس ان زي ما يكون في حد ممكن يكون جواه قلق او خوف، ممكن من عدم قبول الاهل للزوج، يعني عدم قبول الاهل للزواج او الخطوبة. بس انا شايف ان اثناء الموافقة الشخص ده هيكون في منتهى السعادة وهيحس ان هو ملك الدنيا وما فيها. انا شايف ان في طاقة حب في قراءتكم جدا. في حد هنا زي ما يكون كتير بيحبكم، كتير متمسك بيكم، في زي ما يكون شعلة حب موجودة في حياتكم. اللي فيه منكم ممكن يكون بقاله فترة العلاقة دي ممكن يكون فيها برود، او ممكن يكون فيها انفصال او عدم تواصل زي الاول. انا شايف ان زي ما يكون انتوا الاتنين في لحظة من الاوقات حاسين ان احتياجكم اتجاه بعض، كل واحد فيكم محتاج للتاني، وزي ما يكون هتتجمعوا تاني، او زي ما يكون في بداية جديدة، او هيبقى في تطورات ايجابية في العلاقة دي، سواء كان اعتراف بالحب، سواء كان رجوع، سواء كان زواج او خطوبة، او ممكن يكون في حتى حل المشاكل بين اتنين متجوزين. بس في طاقة حب. أنا شايف إن كتير منكم ممكن تكونوا بتعانوا من انفصال أو من بعد أو بروك في العلاقة أو فجوة بينكم. أنا شايف إن الفجوة دي محتاجين إن انتوا تتكلموا، محتاجين إن انتوا تواجهوا بعض، يبقى في زي ما يكون محادثة من القلب للقلب، مواجهة صريحة بدون لف ودوران، بدون عند، بدون تحكم أو سيطرة أو عصبية. زي ما يكون في لازم يبقى في سلاسة في الكلام، يبقى في أخد وعطا عشان تعرفوا تحلوا أو تعالجوا الأمور ما بينكم وما بين بعض، بدل ما الأمور تكبر وتؤدي إلى نتائج أسوأ مما تتخيلوها،
طالما انتوا بتحبوا بعض وشاريين بعض في حاجة كتير في حياتكم، على يمكن اختلاف مجالات حياتكم كل واحد وعلى حسب حياته، يمكن في أمور في الوقت الحالي بتعانوا منها من عدم الاستقرار، بس ده مش معناه ان انتوا تكونوا محلك سر ان انتوا تقفوا في مكانكم. صحيح البعض منكم محتاجين ان انتوا تخصصوا وقت ان انتوا تجددوا طاقتكم، ان انتوا يمكن تدرسوا الامور بشكل افضل، بس في نفس الوقت ده مش معناه ان انتوا تاخدوا او ترجعوا خطوات لورا، بل بالعكس ممكن تكونوا حتى ولو خطوات بسيطة بالطريقة ان انتوا متوقعينها، بس ما تضيعوش منكم الوقت. حاولوا تستثمروا الوقت بتاعكم وامشوا بحذر، امشوا بتوازن. وفي كتير منكم في الفترة دي محتاجين ان انتوا تاخدوا قرارات متوازنة، يعني مش العقل يسود عن القلب او العكس، يبقى في توازن ما بين العقل والقلب. حتى لو في امور هتستشيروا فيها بعض الناس اللي ممكن تكون خايفة على مصلحتكم او اللي فعلا بتتمنى لكم الخير. اللي فيه منكم ممكن تكونوا متزوجين وبتحلموا بإنجاب طفل، أو عندكم عسر في إنجاب طفل. أنا شايف إن ربنا هيرزقكم، والبعض الآخر في حاجة جديدة هتتولد في حياتكم، زي ما يكون صفحة جديدة، زي ما يكون بداية جديدة. في ممكن يكون عندكم سفر أو ممكن عزومة أو ممكن تكونوا محتاجين إن انتوا تزوروا حد أو حد هيجي يزوركم. بس أنا شايف في حلم أو في حاجة انتوا بتتمنوها، أنا شايف إن هي هتتحقق.